السلام عليكم ورحمة الله. بين النبوءة والمصادفة جميع توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف لعام 26 والتي تثير الجدل. البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات. تثير توقعات خبيرة الأبراج اللبنانية ليلى عبد اللطيف حالة من الجدل كل عام، خاصة مع بداية عام جديد، حيث كشفت عن مجموعة من التنبؤات السياسية والاقتصادية والفنية في النصف الثاني من 2026، وذلك بشكل واسع عبر مواقع التواصل الاجتماعي. ومن أبرز ما جاء من توقعات ليلى عبد اللطيف 2026، حيث يرى البعض أن بعض توقعاتها قد تصادف مع أحداث واقعية، ويؤكد الخبراء أن هذه التنبؤات تظل في إطار التحليلات العامة والقراءات الفلكية غير المثبتة علمياً. ومن بين أهم التوقعات التي أعلنتها اضطرابات سياسية وأحداث عالمية في النصف الثاني من عام 2026، مع تغيرات في المشهد الدبلوماسي العالمي، إشارات احتمال تعرض شخصيات سياسية أو عسكرية لمحاولة اغتيال أو أحداث أمنية كبيرة في المنطقة العربية. تضمنت توقعاتها أيضا وقوع كوارث طبيعية قد تؤثر على بعض الدول وتثير حالة من القلق العالمي. توقعت أيضا حدوث تقلبات اقتصادية عالمية، من بينها ارتفاع في أسعار الذهب وتأثيرات اقتصادية نتيجة أزمات دولية. تحدثت أيضا عن نجاحات فنية محتملة لبعض النجوم العرب وتحقيق أعمال فنية أكثر انتشارا خلال الفترة المقبلة. ويرى بعض المتابعين على مواقع التواصل الاجتماعي أن بعض توقعاتها المتعلقة بالتوترات العالمية والأزمات الاقتصادية تتشابه مع أحداث يشهدها العالم بالفعل، لكن لا يوجد دليل علمي يثبت وجود علاقة مباشرة بين هذه التوقعات والواقع. يؤكد متخصصون أن توقعات الأبراج ليست علما دقيقا لا يمكن اعتبارها مصدرا لاتخاذ القرارات، وتعتمد غالبا على التحليل العام للأحداث، وقد تصيب أحيانا بالصدفة. لكن لماذا تثير توقعات ليلى عبد اللطيف الجدل؟ ترجع أسباب الاهتمام الكبير بارتباطها بالأحداث السياسية وانتشارها عبر مواقع التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا، ووجود متابعين يؤمنون بعلم الأبراج. أما التحذير الخبراء، حيث يشدد خبراء علم النفس على ضرورة التعامل مع هذه التوقعات باعتبارها محتوى ترفيهي وليس حقائق مؤكدة. فمع انقضاء النصف الأول من عام 2026 عادت ليلى عبد اللطيف، وعاد اسم خبيرة التوقعات اللبنانية لتتصدر محركات البحث ومنصات التواصل الاجتماعي وسط حالة من الترقب والجدل التي تصاحب تنبؤاتها المثيرة مع نهاية العام، وما بين مؤيد يرى فيها قدرة خاصة ومعارض يصنفها في خانة الصدفة والتحليل العام. تظل توقعات ليلى عبد اللطيف مادة دسمة للتفاعل العربي والدولي. خلال الساعات الأخيرة ضجت مواقع التواصل الاجتماعي بتداول تصريحات تنسب لليلى عبد اللطيف بشأن تعليق الدراسة في مصر في النصف الأخير من عام 2026. وكانت ليلى عبد اللطيف قد ذكرت أن توقعاتها تشمل تأثيرات فلكية محتملة قد تؤثر على انتظام العملية التعليمية. ورغم تأكيدها على أن هذه التوقعات ليست مستندة إلى بيانات رسمية أو قرارات حكومية مسبقة، إلا أن وقوع التعليق الفعلي بالتزامن مع حديثها جعل الكثيرون يتساءلون هل بدأت نبوءاتها تتحقق فعلا. ولفتت ليلى عبد اللطيف الأنظار إلى أن قطاع التعليم في مصر
قد يواجه تحديات مرتبطة بالأوضاع الاقتصادية والاجتماعية في النصف الثاني من عام 2026. ومع النصف الثاني من عام 2026 كشفت ليلى عبد اللطيف في سلسلة من الإطلالات التلفزيونية عبر حساباتها الرسمية عن مجموعة من التوقعات شملت كافة التصعيد، وجاء أبرز ملامحها زلزال سياسي أو زلازل سياسية ومحاولات اغتيال. أشارت سيدة التوقعات إلى أن النصف الثاني من عام 2026 سيشهد توترات أمنية غير مسبوقة، محذرة من احتمال تعرض شخصيات سياسية وعسكرية بارزة في المنطقة العربية لمحاولات اغتيال قد تغير المشهد السياسي. أما من الناحية الاقتصادية فالاقتصاد في مهب الريح. لم تغب الأزمات المالية عن المشهد، حيث توقعت استمرار تقلبات الأسواق العالمية مع إشارة خاصة إلى قفزات جنونية في أسعار الذهب نتيجة أزمات دولية مفاجئة. من المعروف أن الذهب في هذه الأيام قد انخفض بشكل كبير، ولكن تؤكد ليلى عبد اللطيف أن الذهب سيرتفع ارتفاع جنوني مع نهاية عام 2026. من ضمن توقعات سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف أيضا غضب الطبيعة، حيث تضمنت التنبؤات تحذيرات من كوارث طبيعية، زلازل وفيضانات قد تضرب دولا لم تعتد على مثل هذه الظواهر، مما يثير حالة من القلق العالمي. أما عن الوسط الفني فقد تحدثت ليلى عبد اللطيف وعن نجاحات مدوية لأعمال فنية عربية، لكنها لم تخلو من الجانب المظلم عبر توقع أحداث فنية مثيرة للجدل لبعض النجوم. ويرى قطاع واسع من المتابعين أن بعض ما ذكرته ليلى عبد اللطيف بدأ يجد طريقه للواقع، خاصة فيما يتعلق بالتوترات العالمية والأزمات الاقتصادية الخانقة والتي يشهدها العالم منذ مطلع 2026. ويرى البعض أن هذه التوقعات تعتمد بشكل سياسي أساسي على قراءة المشهد العام، فالعالم يمر أصلا بحالة من الغليان السياسي والاقتصادي وتغير للمناخ، مما يجعل وقوع هذه الأحداث أمرا واردا من الناحية التحليلية. ولكن لماذا يصدقها الجمهور؟ حيث يفسر خبراء علم النفس سر الانجذاب الجماهيري لهذه التوقعات رغم الانتقادات العلمية: جرأة التصريحات، القدرة على تسمية ملفات حساسة كالتعليم والسياسة، أيضا الارتباط بالواقع، فقد ربطت التوقعات بأحداث تهم المواطن العادي في حياته اليومية، أيضا مثل قوة الذهب أو الدراسة، قوة السوشيال ميديا وهي سرعة انتشار المقاطع فور وقوع أي حدث مشابه، مما يعزز الصورة الذهنية لدى الجمهور بأنها توقعت الحدث، وأن ليلى عبد اللطيف بتتوقع بالفعل كل الأحداث. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.